السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الكرام. مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناتكم فور بيردز شانل. موضوع اليوم هام لكل مربي، ألا وهو المقدار الصحيح الذي نقدمه لطيورنا من البيض المسلوق حتى لا يضيع ولا يفسد. فرجة ممتعة، دمتم في رعاية الله وحفظه. طبعا العديد من المربين يقدم للطائر البيض المسلوق على هذه الطريقة، وأنا شخصيا كنت أرتكب هذا الخطأ، لكن هذه الطريقة غير محبذة وخاطئة تماما 100%. كيف ذلك؟ ففي الأول تقديم نصف بيضة هو كثير على الطائر. لماذا؟ لأن الطائر في النهاية لن يتناول البيضة كاملة. هذا النصف بيضة كان بإمكاننا أننا نستفيد منها في إطعام طيور أخرى، عوض ما نشتري مثلا كمية من البيض حتى نطعم مجموعة من الفراخ. أي معدل مثلا لديك 6 فراخ، معدل ستحتاج إلى 3 بيضات، وهذا ضياع كبير. وثاني شيء أخي الكريم والخاطئ في هذه الطريقة، وهو أنك إذا قدمتها هناك نوع من الطيور لا يتناول سوى الصفار ولا يستفيد من البيض، لا يستفيد من هذا البياض، يتناول عفوا يتناول فقط الصفار ولا يستفيد من هذا البيض. لذلك تجد أن بعض المربين يعاني من أن طيورهم تصاب بالتشحيم نتيجة تقديم البيض المسلوق. اليوم إن شاء الله سأريك المقدار الصحيح الذي تقدمه لطيورك. أود التنويه إلى نقطة نسيتها وهي مهمة. ثانيا، تقديم هذه الكمية ممكن أخي الكريم أنك تنسى، لا تقدمها، تنسى على أنك لا تنتزعها من القفص فتبقى في القفص، فبالتالي ممكن في الصباح الباكر يعيد الطائر التناول منها مرة أخرى، ويكون بذلك هذا البيض فاسد والكمية كبيرة بحيث سيتناول منها ولا قدر الله ممكن أنه يمرض أو يموت. إذا لنتعرف على الطريقة الصحيحة والمقدار الصحيح. إذا أفضل طريقة لكي تقدم البيض المسلوق للطيور وهو أنك تقوم بهرس البيضة جيدا، بواسطة فرشاة حتى يختلط البياض مع الصفار ويستفيد طائرك من جميع مكونات البيضة. لا يأكل فقط الصفار ويترك لك الأبيض اللي هو أصلا غني بالبروتينات والمفيد لطيورك. إذا هذا مشكل أول اجتنبناه. بالنسبة للكمية الموصى بها، فأنا أنصح كل مربي أنه يقدم هذا القدر، هذا القدر أسبوع واحد كافي لكي يستفيد الطائر من البيض ويتناول منه. كما أن بيضة واحدة ستكفيك لمجموعة من الطيور، مجموعة من الطيور بيضة واحدة كافية، عوض ما تقسمها على نصفين لطائرين يمكنك أن تطعم بها مجموعة من الطيور، وهذا هو المقدار. وحتى إن نسيت البيض في القفص، حتى إن نسيت البيض في القفص ولن تغيره، فلن يتضرر طائرك، لأنه سيكون قد أكل الكمية كاملة، ولن يبقى إلا إذا بقي سيبقى القليل فقط، ولن تؤثر على الطائر في حالة ما أنك إذا نسيتها. هذا هو المقدار الصحيح يا إخوتي. واقتصادا حتى على جيوبكم، عوض ما تشتري مثلا كما قلنا 4 بيضات لتطعم 8 طيور، بيضة أو بيضتين بهذا الشكل. شوف ما شاء الله، خير ربي باقي. شوف لماذا التضيع وتقديم البيض بهذه الطريقة. لاحظ أنا سأقدمه لأحد طيوري بهذه الطريقة. لاحظ هاو، ما شاء الله يأكل الأخضر واليابس. لاحظ معي، لاحظ كيف يأكل. والآن خائف من اقتراب الكاميرا. إذا هذا هو المقدار الصحيح اللي نقدم به البيض لطيورنا. وبالنسبة للناس اللي لديهم عدد كبير من الطيور يربونه في قفص واحد، ياخذ مثل هذا الإناء هذا ويملأ. مثلا عندي 4 طيور أو 6 طيور، تملأ
هكذا مقدار كل طير وتضعه لطيورك وبطريقة اقتصادية وسهلة، وكما قلنا حتى إن نسيته يعني لن يتعرض لأي ضرر. أتمنى أن موضوع اليوم يكون مفيد. إذا استفدت لا تنسى الاشتراك في القناة ودعمي بزر لايك على الاستمرار، وأكون شاكر لك إذا ما قمت بنشر المقطع. دمتم في رعاية الله وحفظه.